تعفن الدماغ بيتحل انك تمنعه، يتحل لما بتدي دماغك جرعة من الدوبامين بشكل احسن. طب يعني ايه تعفن الدماغ؟ وليه السوشيال ميديا بتدمرنا بالشكل ده؟ خليك معايا للاخر وهتفهم الحل الحقيقي. ولا ازاي اتعلمت مونتاج؟ وليد الدك. وليد الدك من اكتر صناع المحتوى اللي ما شاء الله محتواهم بيفايرل، وده بسبب المونتاج بتاعه. والغريب في كده ان انا استغربت ان ناس كتيره ما اتكلمتش على المونتاج بتاعه، وبرغم ان في صناع كتير محتوى عندهم نفس عدد السبسكرايبرز بتاعت وليد الدك او اكتر كمان، الا انهم ما بيجيبوش نص مشاهداته. طيب تفتكر ايه الستايل اللي بيستخدمه وليد الدك؟ وليد الدك بيستخدم ستايل غريب شويه، ستايل مالوش ستايل. ازاي يعني الكلام ده؟ بيستخدم اسلوب انه بس عايز يخلي المشاهد اللي قدامه ما يملش من الحلقه. كل ثانيه فيها حركه، زوم، جرافيكس، بيرولز، كل لقطه محسوبه بالثانيه. وهو بنفسه نزل فيديو ازاي بيعمل مونتاج وازاي بيعمل محتوى، وقال فعلا انه بيستخدم في كل ثانيه بيعمل حسابها، سواء ايرول بيرول، يستخدم نفسه هو شخصيا في انه يعرض نفسه كمشاهد وهو حزين وهو بيسكرول على السوشيال ميديا، وهو بيعمل حاجات كتير قوي. كمان بيستخدم ادوات الذكاء الاصطناعي في المونتاج بتاعه علشان حرفيا يخليك تكمل فيديو لاخر ثانيه. لو انت بقى مكمل معايا لحد دلوقتي فانا محضر لك مفاجاه. مفاجاه ايه يا علي؟ 3 مفاجآت. اول مفاجاه وهو اني عملت ويب سايت خاص بيا بشرح فيه كورسات عن الجرافيك ديزاين والمونتاج، ازاي تعمل ويب سايت لنفسك انت كبزنس رقمي، وازاي تسجل على موقع ابورك وتشتغل كفريلانسر. كل دول بشرحهم على الموقع بتاعي، لاني لقيت عليكم طلب كتير جدا لما نزلت الفيديو بتاعي ازاي تعمل فلوس بالدولار من تابلت المدرسه. لقيت كومنتات كتيره قوي بتقول لي اعمل لنا كورسات، وانا طبعا ما كانش عندي وقت ان انا اعمل الكلام دوت، ولكن الحمد لله بفضل الله اشتغلت على نفسي وموتت نفسي شغل علشان اقدر اعمل لكم ويب سايت يشرح لكم كل الكلام دوت كاملا مكملا. ولو عايز تسرش على الويب سايت اكتب علي الصيني على جوجل هتلاقي الموقع بتاعي ظهر قدامك، وممكن تخش عليه من اللينك في البايو. المفاجأة بقى التانية وهو اني عملت لكم كورس اساسيات الجرافيك ديزاين مكون من حوالي 7-8 حلقات مجانا على اليوتيوب. ده بجد؟ ده بجد. لا ده غير كده كمان عملت لكم فيديو بقى للناس اللي يعني بتمل بسرعة، عملت لهم فيديو كامل، فيديو مكون من 45 دقيقة بيشرح كل اساسيات الجرافيك ديزاين، بدل من 7-8 حلقات خليناهم في فيديو واحد. اظن راحة مفيش بعد كده. طب ايه ده؟ عايز تاني مفاجأة؟ فين تالت مفاجأة؟ تالت مفاجأة بقى يا باشا ان انا قررت استغنى عن كورس من كورساتي المدفوعة وعرضتها بشكل مجاني برضو على اليوتيوب، وهو كورس الصور المصغرة او الثامبنيل. برضو هتلاقي كل حاجة في قائمة التشغيل في اليوتيوب. اظن انا كده عملت اللي عليا. دورك بقى يا باشا انك تعمل سبسكرايب بقى يعني دعما للقناة، وتتابع الفيديوهات اللي جاية عشان تشوف كل الابديتس اللي جاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.